ايه ده؟ تعمل ده؟ الشمس ده، الشمس روح يا بيا. افواد عامل ايه؟ الكتش الشمس بتاعت انت كده ضاع ب25 جنيه. كتش الشمس بتاعك ضاع ازاي يا ابني؟ والله يا عمي مش عارف جبته ومش فاكر نسيته فين، لا اما وقع مني لا اما نسيته في حته. معلش يا عمي عوض عليك ربنا، معلش انا داخل انام شويه، انا هنام بقى، انا مخنوق جاي من الشغل مخنوق قوي، انا ادخل انام. وطلع بتاعه بس طعمه جامد قوي، ده كيس شيبسي بالفراخ طعمه جامد بشكل، بس وحط امه ما هدهوله. كده كده لسه واكل مش جعان، لما اصحى اجيب رغيفين فينو واكله بيه. هو فؤاد مالو عامل كده ليه؟ ما بقاش انا اخش اشوف. ايه ده؟ هو مش ده الكش الشيبسي بتاع اللي انا كنت جايبه؟ يا ابن الحراميه يا فؤاد، ايه ده؟ ايه اللي اسود ده؟ ايه ده؟ يما امي مش هي ابيليا، وقع عليا بوهيا ولا ايه؟ ايه الاصوات دي؟